Herzlichen Willkommen zu dieser neuen Folge. Heute sprechen wir über Ostern. Ostern, also zum Beispiel Ostersonntag und Ostermontag. Also es geht um die Karwoche. Am Karfreitag ist Jesus gekreuzigt worden. هو هنا بيتكلم عن الأوسترن اللي هو القيامة، واتكلم على ان هنا بيبقى في أوسترن زونتاج وفي أوسترن مونتاج اللي هو القيامة بتاعت يوم الأحد ويوم الاثنين، على اساس الأوسترن مونتاج اللي هو شم النسيم يعني. وبعدين اتكلم عن الجمعة العظيمة اللي هي الكرا فايرتاج. Karfreitag. كار فايرتاج ja. Und am Ostern feiern wir die Auferstehung Jesu. تمام، احنا بنحتفل بقيامة السيد المسيح. Und wir suchen zusammen Ostereier, zum Beispiel Schoko und Ostereier. بيقول انه بيحصل بقى في لعبة بتتعمل للأطفال هنا، انهم يخبوا أشكال شوكولاتة على شكل أرنب، وكمان بيض ملون بيستخبى في حتت معين، ويقعد يدور في الجارتن او في الجنينه لغايه ما يلاقيهم. دي لعبه الاباء طبعا بيخبوا الحلويات ديت، الشوكولاتات ديت، والاير ديت البيض اللي هو برضو بيبقى برضو ممكن يكون من الشوكولاته في الجنينه، والطفل يفضل يدور في الجنينه لغايه ما يلاقي الحاجات ديت كنوع من اللعب يعني. ايوه. Und am Gründonnerstag, das ist auch ein Tag, ein besonderer Tag. ده اسمه ايه؟ Gründonnerstag. اللي هو يعني الاخضر، يوم الخميس الاخضر ده ايه بقى بنعمل فيه ايه؟ Weiß ich nicht. طيب اوكي، ده برضو بنحتفل بيه في الكنيسه، اللي هو خميس العهد. خميس العهد بنروح الكنيسه وبنصلي في يوم الخميس العهد، بيسموه هنا يوم الخميس الاخضر. ايوه حبيبي اتفضل. Und wenn ihr euch fragt, warum Jesus Christus gekreuzigt wurde, وهنا بيجي السؤال ليه المسيح اتصلب؟ weil der römische König ihn nicht mochte, weil er der König der Juden war. يعني هم كانوا عايزين ملك لليهود، ملك ارضي لليهود، لكن هو مش ملك ارضي، هو اله سماوي كمان. اتفضل. Deswegen hat er ihn eine Krone gemacht aus so kleinen Stäbchen, die sehr wehtun. عشان كده اثناء الصلب عملوا له تاج من الشوك وحطوه على راسه، عشان كده عمل له ألم، عمل فيتون. Und auch in den Körper. وفي الكربة برضو جروح من التعذيب. Und dann musste er sein eigenes Kreuz tragen. عشان كده كان لازم هو يشيل الصليب بنفسه، يشيل صليبه بنفسه. eigener Kreuz. Und das ist natürlich schwer, da haben die römischen Soldaten ihm geholfen. عشان كده كان صعب عليه جدا، عشان كده بعض الجنود احيانا كان لما يسقط تحت الصليب يساعدوه في انه يشيل الصليب. Und dann ist er gekreuzigt worden. Und dann war ein Sturm und dann hat ein römischer Soldat gesagt, er ist der Sohn Gottes gewesen. يا هنا لما اطلقت روح المسيح على الصليب، الجنود اللي شافوا ان في صوت برق ورعد وانشق حجاب الهيكل، الجنود اللي كانوا واقفين بيحرسوا بيقولوا حقا كان هذا ابن الله. Und dann nach genau 3 Tagen sind zu Frauen gegangen, wollten zu seinem Grab gehen und dann وبعد كده بيقول بعد كده ب3 أيام صعد من القبر بتاعه. Und da sahen sie keinen Mensch, nur das aufgebreitete Tuch. وبعد كده انطلق من القبر، وبعد كده الكفن بقى فارغ والقبر بتاعه بقى فارغ. Und da kam ein Engel und sagte, was sucht ihr Lebenden bei den Toten? Jesus ist auferstanden. لما جم المريمات يسألوا عن المسيح، قال لهم الملاك بقى، قابلهم الملاك وقال لهم جايين تدوروا على مين؟ جايين تدوروا على الحي بين الأموات لقد صعد. Und dann haben sie es den Juden gesagt und Petrus wollte selbst nachschauen, weil er es nicht geglaubt hat. Und da sah er
Es war niemand drinnen. الخبر وصل للتلاميذ، وحتى بطرس والتلاميذ حبوا يشوفوا المسيح، وجم للقبر لقوا القبر فارغ. Dann kam er nach Hause und sagte, Jesus ist auferstanden. رجعوا التلاميذ للشعب وللجماهير وقالوا لقد قام السيد المسيح. شكرا يا رورو. على فكرة أنا ما قلتلوش حاجة، هو اللي جه قال لي أنا عايز أتكلم عن قيامة المسيح. قلت له اتفضل يا حبيبي، والكلام ده كله هو قاله من نفسه بتعليمه الخاص بمذاكرته الخاصة. شكرا يا رورو. دو بيست زير فلايسك. شكرا. باي. شاو باي. باي.